ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. لو لاول مره بتشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد على قناتي. النهارده هنعمل مع بعض طريقه عمل الحواوشي، طريقه اكبر المحلات. وزي ما انتوا شايفين الحواوشي ده بيبقى ادمان لكل الاطفال، بيحبوه جدا وبيحبوه ان هم يشتروه من بره. هتعرفوا التكات والاسرار لاول مره، هتعرفوه ازاي يكون معاكم ناجح زي بره بالظبط ونفس الجاهز. عندنا المقادير بتاعتنا: نص كيلو من اللحم المفروم، ويفضل يكون عليه 200 جرام من السمين علشان يديكي النكهة بتاعت بره. دي اول ملحوظة، لازما يكون على اللحمة 200 جرام من السمين ونص كيلو من اللحم المفروم. وبعد كده هنجيب بصلة متوسطة ما تكونش كبيرة وهنقطعها كده، وفي الكبة هنضربها مع 1 قرن فلفل اخضر او احمر عادي، بس واحد بس ما نكترش، وواحد يكون صغير مش كبير الحجم اللي انتوا شايفينه في الفيديو ده. هضربهم مع بعض في الكبة، ولو مش متوفر عندك كبة ابشريهم عادي بمبشرة. وبعد كده هنبدأ اللي احنا نحط اللحمة على الحاجات لو في الكبة ونفرمهم مع بعض كده فرمة. اهم حاجة بقى التوابل بتاعتنا عبارة عن معلقة كبيرة من بهارات الحواوشي، معلقة صغيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من الشطة، معلقة صغيرة من القرفة، معلقة صغيرة من الزنجبيل، معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، معلقة كبيرة من الملح. دي بس كده التوابل بتاعتي. هفضل اقلب بقى في اللحمة كويس جدا لمدة ربع ساعة بالحاجات اللي انا قلت عليها دي، البصل والفلفلة وعندنا التوابل بتاعتنا. وهبدأ بعد كده ادخلها التلاجة لمدة نص ساعة علشان اللحمة تشمع معايا كده، وابدأ احشي الحواوشي. تاني ملحوظة، اهم حاجة لازم يكون عيش حواوشي، العيش اللي هو بيكون سمكه التخين ده هنشتريه من اي حد بياع حواوشي ماشي. اهم حاجة نوع الحواوشي. هبدأ بقى اخد كورة زي ما انتوا شايفين كده بحجم طماطمايه كده، وهبدأ اللي انا احشي بيها الحواوشي بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. هبدأ بقى اللي انا احطه في التلاجة لمدة ساعتين، دي تالت خطوة. هبدأ اللي انا احطه في التلاجة لمدة ساعتين في كيس تلاجة كده، وبعد كده هبدأ اخرجه بقى. ممكن اللي انا احط عليه اي جبن موزاريلا او شيدر او رومي، وممكن تستغنوا عن مرحلة الجبن دي. طبعا لو انت مقدرة ان انت تجيبي جبن ماشي، مش مقدرة خلاص استكفي بس كده باللحمة، بيبقى طعمه برضو في منتهى الجمال. وزي ما انتوا شايفين بدأت ادهنه زيت من فوق ومن تحت، وطبعا دخلته الفرن على حرارة 200 على الرف اللي تحت خالص. اول ما اخد لون قلبته على الجنب التاني، ما فتحتش عليه الشواية. شايفين شكل الحواوشي ما شاء الله في منتهى الجمال. ما تنسوش تعملوا لايك.